السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، مشيت للمارشي ديال فيلوربان شاربين وصورت لكم يعني الحوايج اللي مهمه اللي نعرف هكا النساء يحبوها. المهم البنات، قبل ما تشوفوا هذا الفيديو ما تنساوش انكم تابوناو في القناه، راه كاين الزر تكليكوا على زر جرس راه تحت الفيديو، ولا تخليوا لي واحد لايك باش نعرف انه الفيديو عجبكم ونزيد نحط لكم فيديوهات اخرى. المهم اليوم مشيت للمارشي ديال شاربين، كاينين دي حوايج زوينين. المهم هنا هاد لي مونطخ دايرينهم كلهم ب5 اورو، يعني كلشي ب5 اورو اللي حبيتو بلا بواط ديالهم اسي انكسدابل ديال هادوك لي بيجو، هذاك الشيء كله ب5 اورو. اون بليس هاد السيد ديجا خديت عنده انا دو فوا تتغسلوهم، تستعملوهم تو لي جور. والله ما انا عندي دابا عام هادي جامي وقعت لهم حاجه. مهم هوايا ما كيديرش هاد البخي، مي اليوم على النوال والناس ياخذوا لي كادو تو سا دي كوشي 5 اورو. يقدر يكون حتى لا سيمين، يعني ديما في الاخر العام كيدير لي سولد اللي هما زوينين. البنات اللي مهتمه تمشي عنده، راه كاين غير في الدخله ديال المارشي، عنده حويجات البنات يحمقوا، ولا كاليتي ديالو راه طوب. راه ديجا انا مجربه واخده عنده، كناخذ لي كادويات منه، تناخذ لبنتي حتى هو منه. فكنصحكم انكم تمشيو عنده، راه عنده حويجات واعرين البنات، غزالين غزالين غزالين. المهم شفتوا هاد المونطخ حتى هي، يعني وصورت لكم كاع داكشي اللي عنده. راه عنده حويجات اللي هما زوينين بزاف. هاد السيده كتبيع كو لي بوني عند ب 10 اورو. اون بليس عندها بزاف يعني الشوا، يعني بالنسبه يعني لي بيريات بونيات شابو بوني، يعني اللي حبيتو. وعندها لا كاليتي حتى هي زوينه، كدير كلشي 10 اورو. لي شابو اوسي هذا صورت لكم غير من برا حيت كان عنده بزاف الناس. المهم هذا يدير 10 اورو. لي روب بول، لي بول كوم سا ديال الصوف، كلشي داير ليه 10 اورو. هذا يبيع لي جو وحده ب 5 اورو 2 اورو، يعني بلا هكا تلاهيو ولادكم في هاد لي فاكونس. هذا يبيع التواب 3 اورو لو متر. كما كتشوفوا عنده بوكو د شوا. هذا حتى هو عنده غير صورت غير من برا. هذا تشوفوا اول مره نلقى في المارشي انهم يبيعوا هاد الحويجات هكا ديال المغرب، هكا طواجين. هاد لا ديكوراسيون كتعجبني اورينتال. المهم وقريب رمضان فهم زوينين. هذاك الطاجين قالت لي 10 اورو يسواه البنات، زوين بزاف. هذا يبيع الحوايج ديال نوال. بارفوا جو تروف عنده حوايج با ما سمحوا لي ولادي يلعبوا. تلقى عنده حوايج والله تفنين البنات. هو يبيع ديال نوال ولكن عنده ديكوراسيون تو سا 50 سنتيم. لي بواط ديال ديكوراسيون اللي بغيتو تعطيو شي واحد شي كادو، كلشي 50 سنتيم فيها ما شاء الله. دائما تلقى عنده بزاف. مع اليوم صورت شويه ما قلبتش، يعني ما قلبتش باش نشوف اشنو عنده اكزاكتومون. المهم هذا يبيع التواب ديال مبرا البنات فنين. العيالات خارج عندهم التواب ديال مبرا، كيجيو لي غوب واعرين البنات. بالنسبه للبنات اللي كيخيطوا ولا يبغيو ياخذوا هكا كادويات البلاد ولا يمشيو للبلاد ويخيطوا. شوفوا هذا بلوغوا واعر البنات، عنده حويجات واعرين. هذا عنده صبيبطات البنات 10 اورو. يعني بالنسبه النساء الكبار لما دوك الصبيبطات ديال لي مارك وتيكونوا كونفورطابل بالنسبه للنساء الكبار. البنات اللي بغاو ياخذوا لوالديهم ولا لخوتهم، راه دي مارك بارفوا تيسواو 100 اورو 150 اورو الصبابط، وهو كيدير لهم 20 اورو البنات. كنصحكم تضربوا عنده دويره الا بغيتو تاخذوا كادويات. راه ديما تيكون هذا السيد عنده دي حوايج واعرين البنات. المهم هنايا السبيبطات حتى هما هذا تا هو يدير لهم 20 اورو البنات. شوفوا كي دايرين فني. شوفوا هذا عجبني، هاد شوسيغ كوم سا، يعني عنده كيف فيكم بلاستيك مي هو نو. راه كانوا خارجين على مود وباقيين خارجين على مود. انا بغيت ناخذ من عنده ما لقيتش القياس ديالي 39 سي غارمون تلقايها. ما لقيتش عنده حويجات البنات فنين كيف ما كتشوفوا. انا راسي صعيب تصوريها البنات. سي صعيبه كديري فيديو في المارشي كاين بوكو دو موند وهما يخدموا الناس اللي ما عندهمش لي بابيي فما كيحبوكش انك تصوري. واخا كتقولي راه كنصور غير مارشانديز ما كيحبوش انك تصوري بزاف. سي بور سا كنخطف لكم باش تاخذوا غير افكار اش كاين في المارشي. المهم هاد السيد دير موان 60% كما شفتوا. عنده دي مونطو ديال لي مارك الكبار ديال اكس، وهذا دير لهم موان. هو ديجا مرخصهم دير لهم يعني يطيحوا لك ب 10 اورو 20 اورو البنات.
فما كانش عندي الوقت باش غادي نقلب، ما قلت لا بروجين فوا ان شاء الله نرجع نختار على راحتي. عنده دي غوب واعرين البنات، شفتوهم فنين. عندكم دي شوا شوم اون بليس كو ديال لي مارك، سي با هذاك الشيء العيان. هنا تا هو يبيع هذا لي بوتين، هذا فاغو، هذا ديما تيكون كيف ما كتشوفوا. شتونا راه سي ديفيسيل انك تصوري. وهذا كنحضر التليفون. هذا عند تتبيع دي برودوي ديال لوريال، وكتبيع برودوي ديال سيفورا ب 5 اورو. كاين 1.50 اورو، ويعني حوايج ديال سيفورا البنات كيف ما كتشوفوا. البنات اللي بغاو ماشي بيريمي ولا شي حاجه، ما هي هكا. شوفوا هذا كيبيع حوايج واعرين ديال المحجبات. شتو اون بليس توجور هذا كيجيب الحوايج اللي على الموضه. اون بليس اللي على الموضه اون بليس بلي بري اللي هما فريمون تري ريزونابل. راه عنده حوايج زوينين البنات كيف ما كتشوفوا، دي فيست، دي مونطو، دي بونطالون. ولا كاينين حوايج الصراحه البنات في المارشي اللي هما زوينين. هذا يبيع داك الشيء رخيص، يبيع 1 اورو، 2 اورو، 3 اورو. شوفوا دي شوميز البنات 2 اورو فنين كو ديال لي مارك كما كتشوفوا. ماشي قدام، راه جداد البنات، راه سي با قدام، ماشي قدام، راه هما جداد. مي تينقص هكا في لي بري 1 اورو، 3 اورو، 2 اورو. يعني دي حوايج زوينين الناس راه كياخذوا بارفو. راه ما كتلقايش بلاصتك في الصباح بكري، راه ما كتلقايش بلاصتك باش تعزلي. يعني كيجيب حوايج دو كاليتي اون بليس. يعني دي بري هكا 3 اورو، 2 اورو، سي بور ريان. ميم ما تجيش قدك تقدري تعطيها لشي واحد كيف ما كتشوفوا. شوفوا هاد بيرفكتو اون كوير اون بليس اكس ال. مي شتو سي كوير هذا، سا سوفوا. هذا البنات دير 3 اورو اون بليس، سي طاي كبيره اكس ال. مي انا مكلبش لي بيرفكتو، سي بور سا. عنده بزاف، عنده محل، يعني محل عنده، يعني الحطه عنده كبيره كما كتشوفوا. ولي بري 3 اورو، با بلوس دو 3 اورو البنات، 2 اورو. انا شوفوا هذا بالنسبه لي فام العيالات هكا الكبارين في السن، ولا نيت هكا انسان هكا يسخن في دارو يلبس يسخن في دارو. يعني 3 اورو سي غيان صراحه. هذا عنده حويجات فنينه البنات، ديجا خايده من عنده دو كاليتي فريمون البنات. كنصحكم تاخذوا من عنده. اون بليس لي بري عنده فنين، 35 اورو، 20 اورو مونطو، 40 اورو ماكسيموم. اون بليس عنده داكشي على الموضه يا البنات. عنده يعني دي حوايج واعرين البنات. كنصحكم تمشيو عنده. شوفوا هذا عنده دي فيست اون جين، دي روب، دي مونطو سون مونش افيك اون مونش. يعني عندكم بوكو شوا. هذا البنات اللي بغيت نقول لكم، هذا يبيع لي شوسور ديال 150 اورو، 100 اورو. كنعرفهم انا، كنت ناخذ لبنتي منهم. بوم دابي البنات اللي كيعرفوا لا مارك بوم دابي، شوفوا عليها في الانترنت تدير 100 حتى 150 اورو البنات. هو تصوروا بشحال يبيعهم ب 6 اورو، 6 اورو يا البنات. انا ما لقيتش طاي لولادي، ما لقيتش دوماج، ما لقيتش طاي لولادي. ما عنده جيو شويه، ما جيتش بكري. كون جيت بكري جو بو تروفي لي طاي هكا لولادي. البنات روحوا عنده، البنات ديال فيلوربان، البنات اللي بغاو يشريو لولادهم سبيبطات ديال اللي ما تصوروا 6 اورو كيسوا 150 اورو. يعني راه شي حاجه مكيناش. اون بليس راه سبيبطات غزالين يا البنات فنين بالنسبه للوليدات الصغار. هذا يبيع بالنسبه للناس الكبار هكا، هادو يبيع ب 5 اورو جو بونس. 5 اورو هذا. شوفوا هانتوما عندكم بوكو دو شوا. يعني الناس راه اختاروا، حيت انا جيت شويه معطله. المهم هذا تا هو يبيع ب 5 اورو اون بليس ديال لي مارك. والناس اللي بغات تاخذ لوالديها لجداتها لهادي دي كادو لهذا، راه عنده يعني داكشي ديال الناس الكبار. وهذا يعني شي حاجه لي كونفور البنات، شي حاجه لي مرتاحه. هذا يبيع حويجات 5 اورو كيف ما كتشوفوا. ديك وقيله فريب جو بونس، حوايج ديجا مستعملين. هذا يبيع 6 اورو. هاد البلاصه فيها كل الحويجات رخاص، هادي راه في الراس نتاع المارشي. هذا يبيع 5 اورو. هذا يبيع حتى هو، هذا يبيع 5 اورو حتى هو. سبيطات شوفوا ما البنات، ماشي سبيطات اللي نقول لكم العيانين هذوك اللي سي ديال لا مارك البنات. قراو وتشوفوا لي مارك اللي كيبيعوا. هذا يبيع سباب ديال 10 اورو. هذا سي طوب يا البنات، 10 اورو يا البنات. الا كتلبسوا 38 37 30 36، انا 39 ما تلقاش. انا 39 ديالي ما كنجي معطله. نجي بكري جو بو نلقاها بوتيتر، ما كنجي معطله ما تلقاش بوانتير ديالي. مي راه عنده
سبيكطات واعرين لي مارك يا البنات تروبيزيان. مهم لي مارك المعروفين يا البنات، سي با هذاك الشيء ديال والو، با داك الشيء ديال المارشي اللي كتلبسي وكتقطع، سي دي مارك اللي كيسواو 100. شوفوا هذا سي 100% كوير، مي مالوغوزمون سي 37 كون كان 39 ميم 38 ناخدو، مي لقيتو 37 مالوغوزمون. هذاك بغيت ناخدو لبنتي وقيتو صغير. المهم راه داكشي واعر 100% كوير يا البنات. تصوروا 10 اورو 5 اورو 6 اورو، هو كيسوا 100 150 اورو 120 اورو. سي فريمون الحماق والله، سي فريمون بري ديال الهبال صراحه، البري الهبال هادو كنسميهم انا، هادو فريمون هما الهميزات يعني البنات الهميزات. علاش انا نلقى شي حاجه موان شير نمشي ناخذها انا ب 150 اورو هي تتسوى في بلاصه اخرى ب 6 اورو؟ علاش؟ والله نمشي ناخذ بزاف د الحوايج. اون بليس ابخي ناخذ بزاف د الصفابط وناخذ بزاف د الحوايج، الا غناخذ بياسه اون بليس الدراري الصغار دغيا رجليهم تيكبروا يعني ما كيضيعوا هكاك الفلوس كيمشيو هكاك. هدايا البنات يبيع الزيوت، البنات يبيع 3 ب 10 اورو، يبيع 3 ب 2 اورو، ولا خديتي الوحده البياس تاخديها ب 3 اورو. يبيع جميع الزيوت غيسان سي ميد ان فرانس، يعني شي حاجه اللي هي تناخد عنده يا البنات اللي كيبغيو الزيوت روحوا عنده دي فريمون 3 ب 10 اورو، راه فريمون رخيص بزاف، وكتبي لك كل يعني ماشي شي حاجه اللي هي مزوره، كتبي لك كاع لي زانفو هكا فيه وكل شيء. يعني روح عنده الزيت ديال الكاروت غيزان، ديال اللوز، ديال الارغون، ديال ويلد كوكو، ديال بزاف الزيوت البنات. هذا يبيع لي مونطو الحويجات ديال لي مارك اوسي، دير ليهم البنات فارو. سي الحوايج ديال لي مارك، سي با حوايج كما قلت لكم هذوك المخيطين واللبسات تقطع، سي ديال دي مارك راه مكتوبه فيهم، ديال بيمكي، ديال اشام، ديال كاميو، ديال بزاف لي مارك، ديال زاغا، ديال عنده ميلونج ديال لي مارك البنات. سيرو عنده اللي محتاجه دي مونطو ولا شي حاجه. يبيع اوسي يبيع دي بونطالون عالطين لي مارك، عنده كاع لي طاي اكس اكس ال اكس ال، يعني اللي حبيتو الاس الام الال اللي حبيتو عنده كل شيء، يعني اي حاجه تتخص النساء راه عند هاد السيد واحد الجزائري. اون بليس تقدروا يتصاوب معكم في الثمن كما كتشوفوا هكا. عنده دي جيلي دي بيل كل شيء عنده. فهمتوا تيدير بحال اللي كيدير دي ستوكاج ديال لي ماغازا عنده. هادي بحويجات ديال الدراري الصغار البنات، عنده كل شيء ديال الوليدات الصغار. اون بليس خديت عنده خديت عنده واحد لا فيست لولدي باقا الان، عرفتي واحد لا مارك قلبت على ما لقيتش، خديت عنده ب 5 اورو البنات، ب 5 اورو. اون بليس سي فريمون دي كاليتي فريمون دو اوف والله. هادي يبيع كوات ب 10 اورو البنات اللي محتاجه كوات. المهم هادي يبيع الماكياج تو سا 1 اورو افين. والبنات الزحام ملقيتش نصور لكم. يبيع الصباغه ديال الشعر، الكريم، الكريم ديال الوجه، كلشي عنده 1 اورو. ما لقيتش كيف عنده صباغ ديال الشعر 1 اورو اوسي. هادي يبيع دي باسكيت، دي بوتين تو سا 12 اورو 10 اورو 15 اورو البنات. اون بليس ديال دي مارك، يعني نو سي با ديال لي مارك، نو سي با ديال لي مارك، مي شي حاجه اللي دارجه على الموضه، فهمتي شي حاجه يعني هاد لي باسكيت هكا اللي دارجين على الموضه وخفافين البنات، فهما كيدير لهم 15 اورو 10 اورو شو 12 اورو، يعني على حسب كل واحد والامكانيات ديالو. عنده السبيطات الوليدات الصغار لي بوتين 15 اورو البنات، يعني لا غلا على مسكين كما تنقولوا. شوفوا عنده لي بوتين تا هما 20 اورو شو فنين. مي جي جامي شريت عنده. هذا يبيع داكشي ديال لي كاطو مخلط 3 اورو 4 اورو 1 اورو 12 اورو مخلط، خصك تقلبي وتشوفي شنو بغيتي. المهم داكشي اللي كنستعملو حنايا ديال لي كاطو ديالنا كيف ما كتشوفوا. قريب رمضان هما الجراير يا البنات، ما نصحكمش تاخذوا الجراير اللي يديهم ديال بلاستيك راه عيانين. بغيتو تاخذوا الجراير خذوا لي يديهم ديال البوا البنات، ولا هذيك المدوره ديال الكيش. عنده كلش غير خصكم تقلبوا عنده، يعني تختاروا اللي بغيتو هما الجراير. المهم كاع الحلويات حنا اللي كنستعملوهم 1 اورو 2 اورو 3 اورو 4 اورو وانت طالع، يعني على حسب اللي بغيتي.
هذا يبيع لي غوب ديال النساء فنين. المهم هنا الفيديو ديالي غيسالي، كنتمنى ان الفيديو يعجبكم، ولا كيعجبكم فيديوهات بحال هكا قولوا لي، نبدا نحط لكم فيديوهات ديالي في المارشيات. وما تنساوش البنات بلايك وتابوناو في القناه، تبارطاجيو القناه مع الناس اللي عزازين عليكم. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.